بنات اكلتنا الشاكريه او بالفلسطيني لبن امه، بناكل رز عليها، حنرش عليها شويه فلفل للرز، شايفين فلفل اسود، ونحن بناكل قدامها فليفله بصل، وفيكم فجل ونعنع يلي انتم بترغبوا، وكتير طيبه. ان شاء الله تعجبكم هالطريقه. مرحبا، كيفكم يا حلوين؟ اليوم بدنا نعمل أكلة الشاكرية. بدنا لحمة بعظمه، بدنا لبن، بدنا سمنة، بدنا شعرية، وبدنا رز. هلا الرز بنطبخه نحن رز قصير، بس على حسب اللي بيكون بحبه عيلتك. انا هلا حطبخه برز طويل، نحن كنا نحبه برز قصير. ونشا 3 معالق نشا. هنقش الزفرة بالاول فوق اللحمة، شايفينها؟ هلا حنقشها كلها، وبعدين نحط لها مطيبات، نحطهم بالزبدية. اخذنا قلنا الزفرة، حنحط مطيبات كل شي بقلبها، بصل وقرنفل وهيل وورق غار، كله حطينا. اللبن انا بدي صفيه بقلب المنخلة، نزله بقلبها كله، شايفين؟ انا 1.5 لتر لبن حطيت. هلا بنات انا هلا عبيتها نفسها، 1.5 لتر مي و1.5 لتر لبن. هلا حكتها فوقها فوق اللبن، شايفين؟ هلا كتيت نصها. عندي 3 معالق نشا ححطهم فوقها هون كتهم، وحكمل المي بقلبها، نزل المي بقلبها هيك، اخفقهم كتير منيح. حخلطهم شوي شوي لدوب هدلون النشايات كله. بنات هي لبن والنشا. هلا انا حشغل الغاز عليه على العالي، وبدها تضل ايدي وانا عم حرك فيه، ما بتنترك بنو هيك لحتى يغلي. بس يغلي اللبن بنات، غلى اللبن، شوفوا ما احلاه، شوفوها هي اللبن. وهلا شوفوا ما احلى اللبن، ما فرط ولا شي ولا بيصير شي. انا بحط له نشا ومي ونفس الشي، ليك هو لا فرط ولا بيصير له شي، ما احلاه بيطلع. ليك هو هون عندي اللحمه استوت راحت نيفا. هلا حبلش نزل فيها للحمه هون، شايفينها؟ انا حنزل اللحمه هون وبحرك. انا عم نزل بدي ضل عم حرك، شايفينها؟ عم ضل عم حرك عشان ما لسه ما نوصت تحتها. هلا خليتها على العالي. عم قلي البصله، شوفوها عم قليها لا تحمر، تستوي معنا، بعدين بحط لها ملح. هون يا بنات استوت البصله، حرش لها رشه ملح صغيره، وبعدين حركها شوي وحطفيها تحتها لانه استوت البصله. يا بنات هلا بعد ما نزلتهم شوفوا ما احلاهم، بسم الله. شوفوا اللحمه، هاي اللحمه بعد ما هلا انا عندي البصل والبصل اللي عملته حنزلهم فوقها وحرك بقلبها، شايفينها؟ هيك، شايفين اللبن؟ بنات شوفوا هلا هي اللحمه مملحه والبصل مملحه واللبن. انا حجيب معلقه صغيره، ربع معلقه صغيره من الملح، وحط لها اياها ربع معلقه صغيره، لانه هي اللبن مملح، اللحمه مملحه، والبصله مملحه فيها ملح. وهلا هيك بتركه، شايفينها؟ هلا هيك كانت على نار هاديه على الواحد. وهلا بعد ما استووا كلياتهم شوفوا اللبن، شوفوا هلا حورجيكم يا ريت هيك اللبن ما فرط ولا شي، اخذت راحتها. وهيك الملح على تمام. هلا خلصنا، هي اكلتنا الشاكريه. هلا هي بلحمه بعظمه، بتجيبوها بتسكبوها بقلبها، شوفوا اللبن يا عيني ما اطيبها. وفيكم تعملوها بلحمه ناعمه، وفيكم تعملوها بلحمه شقف، وفيكم تعملوها باللحم الموزات، يلي بدكم موجوده. انا لا بحط لا عصفر ولا توم، نحن بنحط لها هيك اللبن.
عم قلي البصلة، شوفوها عم قليها لا تحمر تستوي معنا، بعدين بحط لها ملح. هون يا بنات استوت البصلة، حرش لها رشة ملح صغيرة وبعدين حركها شوي وحطفيها تحتها لانه استوت البصلة. يا بنات هلا بعدنا نزلتهم، شوفوا ما احلاهم، بسم الله. شوفوا اللحمة، هاي اللحمة بعضنا. هلا انا عندي البصل والبصل اللي عملته حنزلهم فوقها وحرك بقلبها، شايفينها هيك، شايفين اللبن بنات. شوفوا هلا هي اللحمه مملحه والبصل مملحه واللبن. انا حجيب معلقه صغيره، ربع معلقه صغيره من الملح وحط لها اياها، ربع معلقه صغيره، لانه هي اللبن مملح، اللحمه مملحه والبصله مملحه فيها ملح. وهلا هيك بتركهم، شايفينها. هلا هيك كانت على نار هادية على الواحد، وهلا بعد ما استووا كلياتهم شوفوا اللبن، شوفوا هلا حورجيكم يا ريت هيك اللبن ما فرط ولا شي، اخذت راحتها وهيك الملح على تمام. هلا خلصنا، هي اكلتنا الشاكرية. هلا هي بلحمة بعظمة، بتجيبوها بتسكبوها بقلبها، شوفوا اللبن يا عيني ما اطيبها. وفيكم تعملوها بلحمة ناعمة، وفيكم تعملوها بلحمة شقف، وفيكم تعملوها باللحم الموزات، يلي بدكم موجودة. انا لا بحط لا عصفر ولا توم، نحن بنحط لها هيك اللبن